السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا واحد البسيطلات ديال الحوت زوينين بزاف واقتصاديين وغزلان من داكشي الرفيع. كنعتذر بعدا على الغياب، والله غير مع ظروف العمل والوليد صغيور، ومنين كنجي للدار ما كنلقاش الوقت باش نصور، حتى ولو كنطيب داكشي بالزربه، ما كيكونش عندي الوقت للتصوير او المونتاج. دابا جبت لكم بسيطلات ديال الحوت. كيف ما شفتوا انا عندي هاد الانواع هادو ديال الحوت، عندي crevettes، calamar، وعندي الفرخ، وعندي الشعرية الصينية، وهذه العطريه مليحة، يبزر شوية ديال الخرقوم والفلافل مقطعين، شوية ديال الحامض مصير، وشوية ديال القزبر والمعدنوس حتى هما مقطعين وموجدين. بالنسبة لهذا champignons noirs فزقته في الماء ومن بعد قطعته بحال هكا. اول حاجة كندير شوية ديال الثومه بودره، شوية ديال الزيت، شوية ديال الصوجا في بلا صوجا، شوية ديال الزيت، شوية ديال الثومه بودره ومليحه ويبزار، وشوية ديال الخرقوم في مقيله كنشحر فيها داك السمك كامل. وهذيك المقيله وداك la sauce اللي بقات كنزيد فيها واحد شوية ديال الصوجا وكنشحر فيها الفلافل مع الشامبينيون والمعدنوس والقزبر بطبيعة الحال. كنديرهم على الشعرية الصينية بلا ما نشحرهم. قزبر ومعدنوس ما كنشحرهمش، ما كنقيسهمش بالعافية نهائيا. وكنجمع كاع التوابل، كنزيد شوية ديال الصوجا لان جاني اللون انه باقي غامق شوية، وانا ضد انني نستعمل داك الفلفله حمراء بابريكا في البسطيله. كنخلي البسطيله في لونها غير بالتوابل ديالها، باللون ديال الهريسه ديالها. هنا انا كنت زدتها الهريسه لان في الاول ما درتش على حساب ولدي، حتى عمرت شي حبات صغيورين، ها انا غنوريهم لكم في اخر الفيديو. عمرت واحد الحبات صغيورين بلا هريسه وعاد من بعد درت الهريسه، وكيكون هذا هو اللون الصحيح ديال البسطيله. الحوت بطبيعة الحال انا ما جمعتوش كامل في ال vermicelle، خليت واحد شوية اللي كندير على الوجه ديال البسطيله. كنفرش الوريقات بحال هكا وكنحط السمك اللي هو بوحدو هو الاول، وعاد كندير ال vermicelle لان البسطيله كتقلب وكتجي ال vermicelle هي التحتانيه وكيجي السمك هو الفوقاني. هذا هو القياس اللي درت انا، احتفظت بهم صراحة في المجمد، انا طيبت غير القياس بحكم انني زعما كنجي عيانه من الخدمة اولا كنجي زربانه، ما كيكونش عندي الوقت باش انني نوجد العشاء. فهادو هما احسن حاجة للعشاء، غير كنوصل كنشعل الفران وكنحط حبه ليا وحبه لولدي، كنحطهم في الفريران كيطيبوا وصافي. ما كنجي فين نتوضا نصلي نبدل لولدي نبدل راسي وداكشي كيكونوا طابو. زعما فكرة زوينة بزاف انكم توجدوهم تحطوهم بحال هكا في المجمد. وبطبيعة الحال انا كل وحده وحده كنفرق بيناتهم بالبلاستيكه باش ما كيلصقوش بعضياتهم. هادو هما اللي صغيورين درتهم بلا هريسه لولدي، والكبار درتهم فيهم الهريسه راسي. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، كنتمنى انكم تشجعوني وتعاونوني باش يرجع القناة.